سالو لي زامي جيسباك مازال بيان معكم زنيتي. مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتو اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك. حتى القناه ديال احمد زنيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابوني وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوك على الكونفيونس ديالكم، ميرسي على الكومونتير الزوينين اللي توصلوني منكم، تيخليوني ديما موتيفي وتنقلبوا نبحث باش ندير لكم حوايج اللي غادي يقدروا يفيدوكم. اليوم ان شاء الله الدرس رقم 2 من سلسله تعلم التواصل باللغه الفرنسيه. الا كنتي اول مره غادي تشوف هذا الدرس هذا، من الاحسن ترجع الدرس السابق، غادي تلقى اللين ديالو في الديسكريبسيون، غادي تلقاه هنايا. حاول تورك عليه، رجع تفرج فيه باش تقدر تستافد وتقدر تكمل معنا اللي غادي نشوفو اليوم ان شاء الله باذن الله. غادي ندير واحد التذكير بسيط ديال شنو كنا شفنا في الدرس الاول. في الدرس الاول قسمنا ثلاثه ديال لي باج، شفنا ثلاثه ديال الحوايج رئيسيين. شفنا كيفاش نطرحوا السؤال، ياك شفنا كيفاش نديروا نطرحوا سؤال، شفنا بثلاثه ديال الطرق. شفنا يا اما تنخليو نفس لافراز تنزيدوا غير علامه الاستفهام وتنبدلوا الفونيتيك ولا تنبدلوا الطوناليتي ديال الفوا ديالنا، تنبدلوا الطريقه ديال النبره ديال الصوت ديالنا. شفنا الطريقه الثانيه اللي هي تنديروا لانفيرسيون سوجي، تنقلبوا السوجي تولي في دوزيام بوزيسيون اي لو فيرب في البروميي بوزيسيون. اي ابري شفنا تنستعملوا الاداه ديال اسكو اللي تتعني باللغه الفرنسيه باللغه العربيه هل. هكا كنا كابابل اننا نكونسترويو دي فراز اللي هما كوريكت ا 100% و فاسيل، فهمتوا؟ بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل اي افيكاس. الوغ ركز معايا في الدرس ديال اليوم ان شاء الله، وغادي تخرج ان شاء الله مستافد كما العاده. ما تبخلش عليا غير بلي كومونتير والبارطاج مع لي زامي ديالك ان شاء الله باش كلشي يستافد ويفوت هذا البروبليم ديال لا لونغ فرونسيز. غادي نبداو على بركه الله الدرس الثاني. الدرس الثاني غادي نقسمو لكم ان شاء الله لجوج ديال الحوايج الاساسيين، هما غير جوج نورمالمون ولكن حنا نقدروا نديروهم بثلاثه. الوغ ركزوا معايا باش تفهموا. غادي دابا نهضروا شويه على البنيه ديال الجمله في اللغه الفرنسيه. اغلب الجمل في اللغه الفرنسيه تتكون واحد الحاجه اساس، تتكون واحد ثلاثه الحوايج. هذه الجمله الفعليه بطبيعه الحال، هذه الجمله الفعليه الاكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه. غادي نبداو الجمله الفعليه. مناش تتكون ثلاثه العناصر الاساسيين. كاين لو سوجي، كاين لو فيرب، اي كاين الكومبليمون. كاين سوجي، كاين لو فيرب، اي كاين كومبليمون. انا اليوم بغيتك ان شاء الله، شنو بغيتك ان شاء الله تقول جمله، تنفي جمله، ياك تقول جمله تنفي جمله وطرح سؤال. طرح سؤال يعني ركز معايا، درس مهم بزاف بزاف بزاف. ركز الله يرضي عليك باش تستافد ان شاء الله. هانتوما قلنا لك السوجي فيرب كومبليمون. السوجي ديما نخدمو حنا غير بجو، تي، tu, elle, nous, vous و il avec s. هادو تيتسموا لي برونون سوجي. مثلا غادي ناخذوا شي سوجي كيف ما بغا يكون. مثلا ناخذوا مثلا جو ناخذوا شي فيرب، ناخذوا شي فيرب كيف ما بغا يكون. ناخذوا لو فيرب مثلا، لو فيرب مثلا ناخذوا اي فيرب كيف ما بغا يكون. ناخذوا لو فيرب مثلا دانسي، لو فيرب دانسي. مثلا جو ناخذوا لو فيرب دانسي. دانسي راه الفيرب ديال البروميي جروب. نقول جو دانس، جو دانس. سمينا انا كتبتكم تتبان لكم جو دانس، جو دانس، ياك تنقولوا جو دانس. شفتوها جو دانس. غادي نزيدكم مثلا جو دانس افيك مون فرير، ولا جو دانس افيك ما فام. جو دانس وزيد حدا شنو بغيتي. مثلا ندير لكم جو دانس افيك مون فرير، je danse avec mon frère. أنا أرقص مع أخي. أنا أرقص مع أخي. مثلا هاد لافراز هادي je danse avec mon frère. أنا أرقص مع أخي. هادي سي فراز اللي هي سامبل، تنظن كلشي يقدر يعرف يديرها. خصك باش تعرف ديرها غير تكون ضابط لا كونجيزون ديال البروميي جروب. هادو راه ديجا شارحهم، تقدروا تلقاو لي لين ديالهم باش تستافدوا. عندي في لاشين هذا شارحهم بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل. شنو زدنا حدا افيك مون فرير. كلشي تعرف مون فرير هو خويا، افيك مون او افيك هي معاه. الوغ هادي شنو بغينا نديرو؟ هاد لافراز هادي شنو نديرو لها؟ بغيت ننفيها، بغيت نقول لك انا لا ارقص مع اخي. انا لا ارقص مع اخي يعني ننفيها بواحد الطريقه اللي هي بسيطه. بغيتي تنفيها انت يلاه مبتدئ، يلاه تتعلم، ياك بغيتي تنفيها حاول تنفيها بواحد الاداه سميتها، هاد الاداه سميتها عقل، سميتها نو با. نو با عقل. الاداه اللي غادي نبداو نتعلموا دابا بها في الاول سميتها نو با. يعني بغينا ننفيوها بواحد لا فاصون ولا بواحد لا ميثود اللي هي سامبل. غادي نستعملوا غير نو با. يعني شنو غادي نقول؟ شوفوا معايا شنو تتشد هاد نو. تتشد نو فين تتجي؟ نو هاد نو تتجي
بين عقل بين السوجي و لو فيرب. نو فين تجي بين السوجي و لو فيرب، و با فين تجي من وراء لو فيرب، من وراء لو فيرب وقبل من الكومبليمون، يعني بين هانتوما هاهما هذه البلايص ديالهم هانتوما. نو تجي السوجي تجي وسط من السوجي و لو فيرب، و با تجي وراء لو فيرب. الوغ فين غادي نحطو نو؟ غادي نحطو نو هنا، هاهي شتو بين السوجي و الفيرب، ها السوجي ها الفيرب، و با فين غادي تحط؟ غادي تحط وراء لو فيرب. ها شنو غادي تولي لا فراز؟ غادي تولي لا فراز je ne danse pas avec mon frère. je ne danse pas avec mon frère. انا لا ارقص مع اخي. شتو شحال ساهله؟ ما كاينش حاجه صعيبه، تنظن بانها ساهله. مثلا تنقول لك شوفوا نعطيكم جمله اخرى، مثلا j'aime la musique. j'aime la musique. j'aime la musique. انا احب الموسيقى. انا احب الموسيقى. فين هو السوجي؟ السوجي هو هذا، ولو فيرب هو هذا، كاين ولا ما كايناش؟ وهذا الكومبليمون. يعني انا بغيت هنايا نفيه عاوتاني هذه، فين غادي نحط؟ غادي نحط هنا نو، وهنا غادي نحط هانتوما نو غادي تحط هنا، وبا فين غادي تحط؟ غادي تحط هنا، ها هي. غير هنا كاين واحد الحاجه، شوفوا معايا، كاين ا وكاين او، كاين ا وكاين او، هادو تيتسموا لي فويال. لي فويال فاش يكون عندي جوج ديال الفويال، فاش يكونوا عندي جوج ديال لي فويال متابعين، تنحذف اللي قبل منهم وتندير هاد الشريطه هادي. الوغ وهنا هادي حتى نحيدها تولي جو. غادي نقول لك جو نيم با لا ميوزيك. جو نيم با لا ميوزيك. جو نيم با لا ميوزيك. انا لا احب الموسيقى. جو نيم با لا ميوزيك. انا لا احب الموسيقى. هي جمله بسيطه. غادي نزيدكم جمله اخرى، مثلا جو في à Paris. À Paris. Je vais à Paris. Je vais à Paris. أنا ذاهب إلى باريس. أنا ذاهب إلى باريس. فين هو السوجي؟ ها هو السوجي. فين هو لو فيرب؟ ها هو لو فيرب. هذا شنو سميتو؟ هذا كومبليمون. يعني أنا بغيت نحط نو، فين غادي نحطها؟ غادي نحطها وسط من هذا، ها هي. وبا فين غادي نحطها؟ غادي نحطها هنا. الوغ الا بغيت نقراها شنو غادي نقول لك؟ غنقول لك je ne vais pas à Paris. je ne vais pas à Paris. je ne vais pas à Paris. انا لست ذاهبا الى باريس. يعني هانا تنفي دي فراز بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل و افيكاس. يعني واش كاين شي حاجه صعيبه؟ ما كاينه حتى شي حاجه صعيبه. شنو خصك انت؟ خصك غير تفهم الطريقه، وغادي تولي تتنفي الجمل بكل بساطه، غادي تولي تتعبر بكل بساطه. حاولوا تقيدوا هاد لي زانفورماسيون، قيدوهم باش غادي نديروا واحد ليكزيرسيس خفيف ظريف. غادي نعطيكم واحد دو فراز، حاولوا ديروهم النفي وعاد ديروهم ان شاء الله تصحيح. حاولوا تقيدوهم، حاولوا توقفوا لا فيديو نتوما وقيدوا باش نعطيكم واحد جوج ديال لي فراز ان شاء الله. وديروا لي هاد نو با، غادي نشوفكم واش غادي ديروهم صحيحه ولا لا. مثلا غادي نقول لك tu manges beaucoup. tu manges beaucoup. أنت تأكل كثيرا. أنت تأكل كثيرا. إلا بغينا نديرو نو با، فين غادي نديرو نو با؟ إلا بغيت نقول لك أنت لا تأكل كثيرا. أنت تأكل كثيرا. بغيت نقول لك أنت لا تأكل كثيرا. شنو تنديرو؟ تنديرو نو فين؟ بين السوجي لو فيرب. ها السوجي ها لو فيرب. الوغ غادي ندير نو هنا، و با فين تنديرها؟ ورا لو فيرب. ها هي. الوغ لا فراز شنو غادي تولي؟ غادي نقول لك tu ne manges pas beaucoup. tu ne manges pas beaucoup. tu ne manges pas beaucoup. أنت لا تأكل كثيرا. يعني ها هي سهلة. إلا عطيتكم جملة أخرى، مثلا قلت لك vous avez des frères. لديكم إخوة. vous avez des frères. لديكم إخوة. إلا بغينا نقولوها نردوها جملة نفية شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا vous. إلا عقلتوا واش تيكون او والأ تنحذفوا هذا وتنديروا هذا. الوغ غادي تولي هذه vous n'avez pas des frères. vous n'avez pas des frères. vous n'avez pas des frères. ليس لديكم إخوة. ليس لديكم إخوة. وهكذا، وتنبقاو نكتبوا ديما ونقولوا ديما، وما كايناش كاع إشكالية في هذا الشيء هذا. يعني ما كايناش إشكالية نهائيا. فهمتوا؟ ما كايناش إشكالية نهائيا. حاولوا غير تركزوا واحد شويه وغادي يولي تيجيكم هذا الشيء ساهل. غادي يولي تيجيكم هذا الشيء ساهل. الوغ دابا شنو غادي نديروا؟ هاد لي فراز هاد لي فراز غادي نردوهم اسئله. مثلا تنقولوا هذا مثلا هاد لا فراز هادي بلا هاد النفي بطبيعه الحال. مثلا tu manges beaucoup، بغيت نردها سؤال.
بغيت نرد السؤال شنو غادي نقولوا؟ غادي نخدموا شنو كنا شفنا هذاك النهار. مثلا نقدروا نقولوا هكا tu manges beaucoup، نقدروا نردوها نخليوها نفسها نديروا tu manges نقولوا tu manges beaucoup، tu manges beaucoup تاكل كثيرا. ولا نقدروا نكتبوها نديروا l'inversion de sujet mange tu beaucoup. غادي نقولوا manges tu beaucoup، manges tu beaucoup. هنا شنو درنا l'inversion de sujet وطرحنا سؤال بكل بساطه. ولا نقدروا نزيدوا نقولوا est-ce que tu manges est-ce que tu manges beaucoup، est-ce que tu manges beaucoup. هل تاكل كثيرا؟ واش تاكل بزاف؟ يعني فين الصعوبه؟ شفنا لا نيغاسيون، شفنا كيفاش نديرو السؤال. هذه اللي درت انا تنديرها في جميع لي فراز. هاد ثلاثه ديال الطرق تنديرهم في جميع لي فراز في اي جمله. دابا شنو غادي ديروا نتوما؟ غادي تجاوبوني في لي كومونتير هاد لي فراز. هاد لي فراز هادو بهاد الطريقه ديال الاسئله بغيتكم ديروهم لي فراز اللي درناهم في هاد الدرس هذا. تجاوبوني في لي كومونتير مثلا ديال جو في مثلا جو في ا باري مثلا. هذوك نتوما تردوهم تي بطبيعه الحال وتعطيوني دي فراز ردوهم لي اسئله. كتبوهم لي في لي كومونتير باش نشوفكم واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. وديروا لي نيغاسيون، كتبوا شي فراز وديروا لا نيغاسيون ديالها هكا ان شاء الله باش تبراتيكيو هاد الحوايج هادو تشوفوا راسكم واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. نتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. قيدوا لي زانفورماسيون، ديروا واحد الدفسه، قيدوا الدرس الاول، الدرس الثاني، الدرس الثالث، الدرس الرابع، وحنايا غاديين هكا ان شاء الله باش نهايه هاد السلسله ديال لا كومونيكاسيون تكونوا ان شاء الله وليتو كابابل انكم تكومونيكيو وديبونيو راسكم في لي ديفيرونت سيتوياسيون ديال لا كومونيكاسيون ان شاء الله باذن الله. كان معكم مزيتي الامل اللقاء بكم فيديو جاي. تنقول لكم السلام عليكم.